تعرفوا أكثر شيء ممكن يوترني في نهاية يومي أو في نهاية أسبوعي؟ لما أدخل وألقى أكوام الغسيل أكواما وأكواما وأكوام. أنا هنا فعليا أوقف، ما أعرف أتصرف. أنا عشان كذا قررت أني أحل المشكلة حل جذري وأمتلك غسالة فول أوتوماتيك. طبعا الغسالات أنواع مختلفة، وعلى الأغلب هم نوعين محددين: أمامية التعبئة وعلوية التعبئة. يتشابهوا في أحجامهم اللي تتفاوت ما بين 6 كيلوغرام و12 كيلوغرام، ولكن يختلفوا في كمية استهلاك الماء والكهرباء وبالتأكيد نوع الصابون. فبالعادة علوية التعبئة تستخدم صابون عالي الرغوة، بينما الأمامية تستخدم صابون منخفض الرغوة. طب كيف أعرف نوع الصابون؟ هذه المعلومات كلها تكون موضحة على علب الصابون الخاص بالغسالات الفول أوتوماتيك. طبعا الغسالات أنواع وقدرات مختلفة من حيث التنظيف والقضاء على الأوساخ وحتى العناية بالملابس، وبلا شك أن الغسالة الفول أوتوماتيك هي أفضل خيار للثلاث نتائج: النظافة والقضاء على الأوساخ والعناية بالملابس. لكن الخطأ اللي يقع فيه الأغلبية مننا أنه يستخدم الوضع العادي أو النورمال ويتجاهل كثير من الخيارات الأخرى والامتيازات اللي تمتلكها الغسالات الفول أوتوماتيك. على سبيل المثال الوضع الثقيل اللي دائما يستخدم للدهون الصعبة والأوساخ الشديدة أو حتى للأقمشة الثقيلة، أو الوضع الناعم واللي يستخدم للأقمشة الحساسة زي الحرير أو حتى العبايات. في الأغلب هنجد في هذه المنطقة الخيارات والبرامج اللي إحنا ممكن نحتاجها. على سبيل المثال في الغسالة اللي موجودة عندنا في مثلا مخلوط، مفارش السرير، سفرة، غسيل متكرر، أو حتى القوي والصعب اللي إحنا ذكرناه من شوية، والصناعي يستخدم في الأغلب للأقمشة الصناعية والناعم وتجفيف ودوران وتجفيف مع بعض. وبما أننا ذكرنا التجفيف فلازم تنتبهي أثناء اختيارك للغسالة أنك تحرصي على وجود هذه الخاصية، لأن مش كل الغسالات هتكون متوفرة فيها خاصية التجفيف. في نقطة الأغلب فينا يجيب العيد فيها أثناء استخدام الغسالة، وهي عملية الاستسهال، أني أحط الملابس كلها دفعة واحدة اختصارا للوقت. انتبهي هنا، لابد من عملية الفرز، وهي أنه الأبيض مع الأبيض، الأسود مع الأسود، والألوان مع الألوان. وفي نقطة ثانية ممكن يجيب العيد فيها أكثر وأكثر، وهو معتقد أني كل ما كثرت صابون كل ما ضمنت النظافة الأفضل، وهو معتقد خاطئ جدا، لأن كمية الصابون تكون متساوية ومتناسبة مع كمية الماء. فلو زودت الصابون عن الحد المطلوب تنتهي دورة الغسيل وتطلع ملابسك ولسه ستيل فيها صابون. نقطة في غاية الأهمية، مهمة مهمة مهمة، لازم تنتبهي لها أثناء شراء الغسالة، وهي بطاقة كفاءة الطاقة اللي توضح لك الطاقة السنوية من الكهرباء والماء، وكل ما كانت أخضر كل ما كان استهلاكك من الكهرباء والماء أقل وأفضل. طبعا أنتم تعرفوا أني أنا أكون سعيدة جدا وأتحمس جدا لما أقرأ تعليقاتكم وآرائكم وخبراتكم وتجاربكم عن الغسالة الفول أوتوماتيك أسفل هذا الفيديو. ولا تنسوا تسووا لي لايك والشير والسبسكرايب.